لمحة بسيطة جدا عن كيفية تشويه صورة الجزائر في مواقع التواصل الاجتماعي ولا حتى في المنابر الإعلامية، وراني حنخلي الشرح تاع الفيديو لكم حتشوفوه في النهاية. الخوت، انا واحد الانسان كنت نطلع مع اسعد الشرعي بواحد الجنسية اخرى. انا حيت دابا تفضحت، انا طالع بوجهي، هذا ال compte هذا فيه وجهي كاع. انا كنت نطلع مع الشرعي بواحد الجنسية اخرى ياك، وتنضرب في بلاد في هذيك الدولة اللي انا طالع زعما انني منها، وكان تيطلعني عنده ال live، وال live تيطلع والناس تيطالبوا بيا، وتندير مناظرات مع الكراغيله وكذا الى اخره. واحد النهار طلعت بال compte ديالي اللي هو مغربي، انا طلعت عنده كان تيهضر على الملكية وامير المؤمنين. هو ما تيعرفنيش، ما عرفنيش ان هاد فلان اللي طالع تيهضر مع المغربي هو هذاك فلان الاخر. انا في الاخر غنقول لكم شكون هو هذا السيد هذا الاخر اللي تنهضر عليه. ما علينا، منين وصلت المداخلة ديالي قلت ليه نعم فعلا حنايا يعني تنفتخروا بالملك ديالنا، وتنفتخروا انه تكون عندنا في المملكة المغربية امير المؤمنين. وقلت ليه بهذا الحرف هذا الا مشيتي لمولاي ادريس الاكبر غتلقى حيط مكتوب فيه من سلالة الرسول عليه السلام الى محمد السادس. هو ما عجباتوش هذه المداخلة، قال لي راه عمر بن الخطاب هو اخر امير المؤمنين. قلت ليه لا، قلت ليه جاء من موراي هارون الرشيد، وحنا كمغاربه تنفتخروا انه امير المؤمنين علينا، وهو غير علينا حنا، غير على المغاربة ماشي على العالم، هذه حنا حاجة تنفتخروا بها. هو ما عجباتوش هذه القضية. اش دار؟ انايا فعلا درت واحد الخطا اللي هو انني غيرت الصوت ديالي، ما نسيت راسي في المداخلة ديالي، وغيرت الصوت ديالي لهذاك الصوت ديال الشخص اللي تيطلع معاه. هو يقول لي انت هو فلان، حرقني، انت هو فلان. قلت لي شكون هاد فلان هذا اللي تتهضر عليه؟ قال لي صافي كشفتك كشفتك كشفتك. اش درت انا؟ كانوا عندي جوج ديال التليفونات، طلعت بالتليفون الاخر بال compte هذاك اللي تيطلع معاه الشخص الاخر الاجنبي، طلعت زعما باش زعما نتلف الوقت الناس ما يعيقوش بيا. قال لي فلان وفلان خدموا الصوت ديالكم بجوجكم في دقه واحدة، هضروا بجوجكم في دقه واحدة. يعني تيأكد على انه باغي يفضحني لانني خالفته في مسالة امير المؤمنين والملكيه. شكون هو هذا السيد هذا؟ هذا السيد هذا واش تعرفوا؟ نسولكم الاخوان، واش تعرفوا واحد الجزائري كان سميتو رابح تيطلع مع اسعد الشرعي، جزائري؟ انا ما عمري كنمشي للمنصه ديالو. لا لا لا، ولكن ماشي كاينين شي قلت قاطع، كاينين شي هنايا راه يقدروا يقولوا لك. بل بيت الاحرار، بل بيت الاحرار. هو رابح. شوف هذا يسكن عند الشرعي. وليدات الشرعي راه كاينين وليدات الشرعي، حنا ماشي وليدات الشرعي. ماشي مشكل، ماشي مشكل. انا غير جاي يضرب لك الشرعي، هاد كاين يسكن عند الشرعي ويجي يقول لك يضرب في الشرعي. حنا.